السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نخدموا ليكزارسيس الثاني في لوتي دي اللي عندنا في لي سويت على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوف واحد بيتيت اكزارسيس كيما عندنا واحد لي سويت عطاونا في التمرين وقال لك مونطري كو هاد ليكواسيون هادي صحيحة. هاد ليكواسيون هادي سميناها بي دو ان. الوغ نكملوا التمرين ديالنا. الوغ باش ديما الا عطاكم بحال تمونطريو هاد ليكواسيون هادي ديما كتخدموا الميثود ديال لي ريكورونس صافي. الوغ نكتبو هنا بور هكا ريكورونس كيرونس بور لي ريكورونس اشنو كنديرو ان ايكال ان. علاش ما بديناش بالزيرو؟ لان هو عاطيك لي كونديسيون ان ان اي سوبيريور ايكال ان، يعني ان ان كتنتمي للمجال من واحد بلوس لانفيني وصفر ما داخلش هذا المجال. يعني كنبداو باصغر قيمه عندنا هنا باش يسهل الحساب. هنا تقدر جوج ثلاثه تقدر تعوض بهم. المهم اصغر قيمه هي باش يسهل الحساب. يعني شحال تعطينا هنا في ليكواسيون؟ شوفوا الصحيحه تعطينا واحد على واحد فاكتوريال inférieur égal à juge n moins. C'est très bien. Alors إلا جينا هنا راه واحد بلاص n، واحد ناقص واحد يعني زيرو، يعني شحال تعطينا واحد، وفاكتوريزي ديال واحد فاكتوريال ديال واحد يعني تعطينا واحد، يعني واحد أكبر أو يساوي واحد، لأن هادي جوج أس زيرو إيكال ان، و ان على ان إيكال ان، هادي سي فغي. ألوغ كتبو هنا ألوغ بي دو ان، لأن هادي سميناها بي دو ان، لأن عندنا ان هنا إلا عوضنا بان كنسميوها بي دو ان اي فغي. سي تري بيان. ألوغ غادي نفترض نقولو supposons que غادي نفترضو أن بي دو ان اي فغي، ونبينو أن بي دو ان بلس ان أنها صحيحة صافي اي فغي. اش نديرو؟ المونطريو montrer que pi de n plus 1 est vrai. هذه هي لا ريكورونس. الا كانت عندنا بي دو ان بلس 1 صحيحه كنقولوا ديريكتومون ان هاد لو كونديسيون عندنا صحيحه، يعني ان بي دو ان صحيحه صافي. نكملوا التمرين ديالنا. الوغ باش نبينوها صحيحه خاصنا نبينو ان بي دو ان بلس 1 اي فغي، يعني خاصنا نبداو من هاد ليكواسيون ونلقاو هاد ليكواسيون بي دو ان شحال كتعطيك؟ يعني واحد على ان بلس 1 فاكتوريال. سي تري بيان. شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا واحد على ان فاكتوريال على ان بلس 1. هادي سي سامبل اكزومبل عندنا 3 فاكتوريال ديال 3 شحال كيساوي؟ كيساوي واحد في جوج في 3. ياك متفق معايا؟ ياك فاكتوريال ديال جوج شحال كيساوي؟ واحد في جوج. سي تري بيان. يعني اش كتساوي هادي؟ كتساوي جوج فاكتوريال في 3. فهمتي؟ يعني عندنا هنا ان بلس 1 في هيا ان بلس 1 في ان فاكتوريال. داكشي درنا، هاد اللعيبه درنا صافي، غير باش ما تبقاش تسولوني على هاد لو كونديسيون اللي حطينا هنا شي سامبل. الوغ عندنا اشنو عندنا هنايا؟ اشنو عطينا في لو كونديسيون؟ عطيك ان ان اكبر او يساوي ان اكبر او يساوي. سي تري بيان. يعني الا زدنا هنا واحد وزدنا هنا واحد شحال تعطينا؟ ان بلس 1 سوبيريور ايكال ا 2، يعني زدنا واحد هنا وزدنا واحد هنا. اشنو غنديرو؟ نديرو واحد على ان بلس 1، يعني هادي تبدل الاشاره ديالها هو يساوي واحد على 2. سي سامبل. الوغ اشنو عندنا هنا؟ الا جينا نشوفو هنايا شنو عندنا؟ واحد على ان، نفرقوها باش يبان لكم اشنو كندير، فوا واحد على ان بلس 1. هي هاد الكونديسيون هي هادي. هادي اكبر او يساوي. علاش هنا عندنا اشنو؟ هاد القيمه هادي واحد على ان بلس 1، ها هي واحد على ان بلس 1 كبيره عليها واحد على جوج، يعني نعوضوها بواحد على جوج صافي. يعني تعطينا واحد على جوج نعوضوها بواحد على جوج فوا واحد على ان. تخي بيان. اشنو عاطينا في هذاك في الافتراض؟ اشنو افترضنا هنا في ها هي
أنا حنا افترضنا كو بي دو إل إي فغي، يعني أن هذه صحيحة. نكتبوها هنا باش ما نكتبو هنا إي. عندنا إي بوغ، نكتبو هاكا بوغ هيبوتيز افتراض، هيبوتيز دو هاد الريكيرونس، هاد الطريقة اللي درنا كي رونس. اشنو عندنا بوغ لا ريكيرونس؟ اشنو عندنا ان هادي فغي. سي بيان، اون ا، كتبو هكا اون ا، هادي ان سور ان فاكتوريال ايكال ان سور دو دو ان موان زان. يعني ان هادي كبيرة على هادي. اش غنديرو في هاد لو كونديسيون هادي؟ يعني هاد واحد على ان فاكتوريال نعوضوها بهادي. سي تري بيان، يعني غتبقى اكبر او يساوي واحد على جوج فوا غنعوضوها بهادي واحد على جوج ان موان زان. سي تري بيان. اشنو غتعطينا هاد لو كونديسيون هادي؟ الا شتي غتعطينا شحال كتساوي ان سور، الا ضربنا جوج في جوج ان غتولي بلوس ان موان زان، يعني زيرو يعني جوج ان. سي تري بيان. يعني ان اشنو درنا دابا؟ يعني ان هنايا يعني ان واحد على ان بلوس ان فاكتوريال inférieur ou égal à 1 sur 2i. C'est très bien. اشنو مونطرينا؟ مونطرينا هذه هي اللي مونطرينا ان واحد على ان بلس ان، هي ان بلس ان inférieur ou égal à جوج ان بلس ان موان ان، يعني جوج ان يعني ان هذا، يعني ان بي دو ان بلس ان يبغي. حنا مونطريناها صافي، ساهله. بي دو ان بلس ان حنا مونطريناها صافي. اشنو نكتبو له في التالي؟ الوغ بحال هكا، الوغ بوغ بحال هكا بوغ لا اشنو الطريقه اللي درنا ريكورونس، بوغ لا ريكورونس واحد على نكتبو هنا واحد على ان اكبر يساوي واحد على دو دو ان موان زان. سي سامبل، ساهله. وهنا بوغ توت، بعدا ما تنساويش ديما هادي بوغ توت ان فالو ايكال اللي عطيك هنا في هاد لو كونديسيون. سي تري بيان، سي سامبل، ساهله الطريقه اللي درنا. اول حاجه شنو كدير؟ كدير ان ايكال ان، كتشوف بعدا ب ان ايكال ان واش غتكون فغي. لقينا ان بي دو ان فغي، يعني في حيت كتكون ان كتكون فغي. سي تري بيان. الوغ كنفترضوا ان هذه صحيحه، وكنمونطريو على ان واحد على ان بلس ان فاكتوريال انفيريور على واحد على ان على دو ان. صافي، كنشوفو كنخدمو طق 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 طق، وصلنا انها فغي، يعني ان لقينا لا كونديسيون صحيحه في ان في بي دو ان بلس ان. الوغ حيت كتلقاها صحيحه، الوغ بوغ لو ريكورونس ديالنا، الوغ هذه صحيحه. هنا بوغ توت ان اي انفيريور اي سوبيريور ايكال ا ان. سي تري بيان. احنا خدمنا التمرين الاول، دابا نشوفوا التمرين الثاني، اكزرسي السؤال الثاني عفوا، اشنو كيقول. بالنسبه للكيستيون 2 اشنو قالك؟ اون دو دو كو ان اي ماجوري، خاصنا نبينوها عندنا ماجوري. يعني اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو ان هاد او ان اي انفيريور ايكال واحد النومبر 5 6 7. صافي. باش نبينو انها ماجوري ديما كنعتمدو على الكيستيون الاول. ديما في لي سويت كنعتمدو على الكيستيون الاول. ما تحمق راسك في هاد الكونديسيون عطيك، خاصك ديما تستعمل السؤال الاول. الوغ اشنو عندنا في السؤال الاول؟ اشنو عندنا قلنا ا في الكيستيون الاول واحد على ان فاكتوريال اكبر ويساوي واحد على جوج ان موان زان بوغ توت ان اي سوبيريور ايكال ا ان. ما تنساليش هاد اللي عندنا هنا الكونديسيون اللي عندنا. الوغ حنا دابا خاصنا نحصلو على هاد او ان. باش نحصلو عليها يعني نديرو لا سوم ديال واحد على ان في ديال كا ايكال ان حتى لان. صافي. نفس الحاجه نديروها لهذا باش تبقى الايكيفالونس ديالنا كا ايكال ان حتى لان واحد على جوج كا موان زان. هنا حتى هنا كا بلاصة ان نديرو كا. سي تري بيان. وهنا كا موان زان موان ان. الوغ نحلو هذا نشوف واش يعطينا. ايكال
لا قلنا كا بواحد، يعني واحد ناقص واحد هي صفر، جوج أس صفر هي واحد، واحد على واحد هي واحد، زائد غنعوضو عاوتاني هنا بجوج، جوج ناقص واحد هي واحد، هي واحد على جوج إكسيتيرا. وحنا ماشيين أو كاري بلوس واحد على جوج أس تخوا بلوس إكسيتيرا بلوس حتى لواحد على جوج. اشنو عندنا هنايا ان موان زان، ان موان زان، ماشي يعني هنا كا حتى الان، يعني ان موان زان في آخر حاجة. اشنو كيساوي لنا هذا؟ كيساوي لنا واحد ناقص واحد ناقص واحد على جوج أس ان موان زان بلوس ان على واحد ناقص واحد على جوج جوج صافي اكسيتيرا. هنا ناقص واحد زائد واحد هي ان، غتبقى لنا ان سي تخي بيان. الوغ اشنو غنديرو دابا؟ حنا راه مازال ما حصلنا على لي سويت اللي عندنا هنايا. علاش؟ لان او ان نكتبوها هنايا، او ان اش كتساوي؟ كتساوي واحد زائد واحد على واحد فاكتوريال، يعني واحد زائد واحد على جوج زائد واحد على اكسيتيرا اكسيتيرا حتى لواحد على ان موان زان. يعني ان غير هاد لابارتي هادي هي اللي كتساوي لنا، هاد لابارتي هادي هي اللي كتساوي لنا لا سوم ديال ان من كا ايكال ان حتى لواحد على كا. طيب غير هاد لابارتي، يعني هاد ليكوفالون زائد واحد، يعني خاصنا نزيدو واحد عاد باش تعطينا لي سويت اللي عندنا صافي. يعني خاصنا نزيدو واحد هنا ونزيدو واحد في الجهة اخرى، يعني هادي نزيدو لها واحد هنا، نزيدو لها واحد، نحاولو اننا نديرو هنايا زائد واحد، وحتى هنايا نزيدو واحد زائد واحد، وهنا نزيدو واحد، هنا نزيدو واحد صافي. زدنا هنا واحد وزدنا هنا واحد، يعني هادي اش تعطينا او ان، او ان اللي عندنا هاكا فوالا انفيريور ايكال هاد لو كونديسيون اللي عندنا هادي. الى هنايا شحال تعطينا؟ واحد على جوج، هي واحد على جوج. الى عملنا هنا المقام واحد على جوج، هنا ناقص واحد على واحد على جوج ان بلوس ان. الى هذا جبناه لهنا غتعطينا جوج، يعني شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا جوج بلوس واحد، بلوس واحد ناقص هذا الى طلعنا يعني يكون واحد على جوج ان موان زان صافي. هادي حسبوها شي سامبل، حسبوها وحدهم ما تعطيكم هاد لي كونديسيون. يعني شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا تلاتة موان واحد على جوج كل ان موان زان. سي تخي بيان. الوغ هاد لو كونديسيون هادي يعني تلاتة نقصو من هاد لي كونديسيون، يعني ان هاد يعني ان تلاتة كبيرة على هاد لو كونديسيون هادي صافي. بحال هكا درتي تلاتة ناقص جوج اش كيعني؟ يعني هادي راه تلاتة كبيرة عليها صافي. هادشي اللي درنا هنايا، يعني تلاتة كبيرة على هاد لو كونديسيون. الا تلاتة كبيرة على هاد لو كونديسيون يعني انا كبيرة على او ان، يعني او ان هو راه يساوي تلاتة. سي فاسيل، هو يساوي تلاتة، يعني ان دونك كتبو هنايا دونك او ان انفيريور ا 3 inférieur égal à 3 alors n est majoré. سهلة بزاف صافي. الوغ دابا حنا ماجوري اشنو قالك واستنتج لنا؟ صبر نديرو هنايا كون نستنتجو. اش كتستنتج؟ حيت يعطيك ماجور، يعني الا كانت ماجوري اي كرواسونت الوغ اي كونفيرجونت. ياك هادي قريناها بعدا في الكود، يعني باش نبينوها كرواسونت ولا ديكرواسونت خاصنا نديرو او ان بلس 1 موان او ان. نشوفو شحال تعطينا او ان بلس 1، يعني هذا بلس ان يعني خاصنا نزيدو واحد زائد واحد على او ان، يعني بحال قلتي واحد زائد واحد هكا زائد اكسيتيرا حتى لواحد على ان زائد واحد على ان بلس ان. هذا هو لو كونديسيون عندنا ناقص او ان، ناقص هاد او ان، يعني واحد زائد واحد على ان زائد كتبت هادشي باش تفهمو مزيان، واحد على ان موان زان. يعني هذا غادي نقصلو هذا، شحال غادي يبقى؟ غادي تبقى لنا هاد لو كونديسيون هادي، يعني او ان بلس ان موان او ان شحال كتساوي لنا؟ واحد على ان بلس ان فاكتوريال. سي بيان فاكتوريال
سي تري بيان. هذا سي ستريكتومون بوزيتيف، سي تري بيان، يعني ان هذا بوزيتيف موجب. الوغ اشنو كنستنتجو؟ دونك كتبان لكم هاد البارتي هادي نشوفو هي كتبان. دونك ان اي كرواسونت، هكا اي كرواسونت اي اي كرواسونت اي ماجوري. راه عندنا ماجوري، راه عبر لنا عليها ماجوري. اشنو كنستنتجو؟ الوغ ان اش مالا اي اون سويت et une suite convergente. C'est très bien. هذا اكزرسيس سامبل سهل بزاف. اول حاجه شنو درنا باش اننا نمونطريو انها ماجوري؟ كنستعنوا بالكيسيون الاول. سي تري بيان. الوغ هاد لي كيسيون الاول اللي عندنا اشنو خاصنا نبينو اصلا؟ خاصنا نبينو هاد او ان انها انفيريو ايكال واحد النومبر 5 6 صافي. داكشي اللي درنا. بدينا من هنا خاصنا نحصلوا على هاد لي سويت. وهاد لي سويت هادي راه كتساوي اشنو؟ كتساوي هاد لي سويت هادي راه كتساوي لا صوم ديال ان تاع كا ايكال 1 على كا فاكتوريال بلس 1 صافي. لان قلنا من هنا لهنا تعطينا هادي وكتبقى لنا بلس 1 هي هادي صافي. حنا خاصنا نلقاو هادي بالنسبه لهاد لو كونديسيون. درنا لا صوم وزدنا صافي. داكشي درنا صافي. بقينا كنخدمو الطقطق حتى لقينا هاد لو كونديسيون هادي، يعني ان 3 ناقص اي عدد فانه هذا انفيريور ايكال 3 صافي. داكشي لقينا. الوغ ان هي انفيريور ايكال 3 دونك ان اي ماجوري. قالك استنتج يعني انها اذا كانت سويت ماجوري اي كرواسونت الوغ كونفيرجونت. برهنا انها كرواسونت الوغ كونفيرجونت. سي تري بيان. الوغ بالنسبه لهاد التيدي سالينا. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. صيفطوا لنا كما العاده لو تيدي باش نخدموهم باش في ليكزام يكون كلشي واجد ان شاء الله. وصيفطوا لنا حتى الاكزامات القدام باش نديروا شي فيديوهات بالنسبه للاكزام ديال لي سويت وبالنسبه لي ميكانيك دو بوين اكسيتيرا. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.